ولد الدكتور نصير شاهر الحمود بمدينة إربد في عام 1963 لأسرة دأبت على غرس مفاهيم الانتماء للوطن والذود عن ترابه والمشاركة في إعلاء صروحه. وهو أحد أبناء الوطن ممن نهلوا من معين تراثه وحضارته، شديد الحرص على المساهمة في تنمية وطنه وإعلاء رايته، لا يتأخر يوما عن بذل الخير بحسب استطاعته، لا يرتجي من وراء ذلك مصلحة أو منفعة سوى رضا الله وفرحة أبناء ديرته. الأردن عنده بمثابة الروح التي لا تفارق جسده، لم ينفك يوما عن تقديم برامج من شأنها المساهمة في رفعته. توسعت حلقات اهتماماته لتشكل منتخبا كرويا ولاعبا متميز، فضلا عن فقير وطالب وذوي حاجة ومحروم من شراء دواء أو الحصول على علاج من داء أو علة استحكمت في جسده. مثل الأردن خير تمثيل في مؤسسات أممية كسفير يحمل خلق الفرسان في التأكيد على منعة وتميز وحصافة سياسة بلده، فقد كانت دوما أنموذجا للاعتدال والاستقامة والنأي عن ظلم استشرع في محيط يتألم من نتاج سوء إدارته. يقيم خارج موطنه غير أن الأخير لا يفارق مخيلته. يستقبل الأردني في بيته متلهفا كريما حريصا على التمسك بثوابت حسن ضيافة هي من مآثر الأردنيين، ولا تزال عنوان فخر وأصالة لا تتغير أبد الدهر مع تلون الأزمان وتبدل الأحوال، بل تنصقل في أشكال أكثر تميزا وحضارة وإبداع. يؤمن بأن البلاد مقبلة على خير ما دام الأصيل متمسكا بثوابت هاشم وسلالة طاهرة تعرف الطريق المختصر لرفعة الإنسان والدأب عن كرامته ومكانته. سعى الحمود للاهتمام بفئات خاصة من المجتمع عبر مواساتهم نظير حاجاتهم الخاصة أو لكبر سنهم أو فقدانهم أيا من أبويهم أو كلاهما، من خلال تأسيس برامج خاصة لتلك الفئات. لديه مبادرات عديدة تتمثل في المنح الجامعية للطلبة المتفوقين وغير المقتدرين مالياً، فضلاً على الحقائب المدرسية للطيلة الفقراء وموائد الرحمن بشهر رمضان المبارك وطرود الخير للأسر المتعففة، إضافة إلى الدعم المستمر للعديد من الأسر المتعففة وتغطية نفقات معالجات حالات مرضية وإنسانية. كما تبنى برنامج سوا بتهون الرمضاني الذي يلقي الضوء على معاناة فقراء الأردن وأهمية النهوض بحاجاتهم، وتبني مشروع إعادة تشجير غابة وصف التل التي جاءت عليها النيران، ويحرص دوما على تكريم ودعم الفنانين الأردنيين الذين يؤثرون إيجابا في وعي وثقافة الشارع الأردني. اختارته الأمم المتحدة سفيرا للنوايا الحسنة، ثم مديرا إقليميا لمنظمة أمسام نظير نشاطاته الإنسانية اللافتة وعطائه المتميز. وعينه صندوق تنمية الصحة العالمية نائبا للرئيس، مما منح الصندوق مزيدا من الزخم اللازم لدعم نشاطاته التنموية. وعين مسؤولا للعلاقات الخارجية بجمعية لا عنف العربية وعضو فخري بملتقى الإعلاميين الشباب، وهو الرئيس الفخري لنادي الحسين إربد ورئيس لجنة مساندة النشامة. يسهم الحمود في رفض مسيرة الرياضة الأردنية، وكانت وقفته بارزة مع النشامة الذي حقق أجمل المنجزات في نهائيات كأس آسيا الأخيرة، ويساهم في رعاية عدد من البطولات الرياضية، ويولي اهتماما خاصا بدعمه براعم وشباب المنتخبات الوطنية المختلفة التي يراهن عليها جلالة سيد البلاد في تحقيق المنجزات المستقبلية، في الوقت الذي لم ينأى بنفسه عن الرياضات الفردية، إذ ظل حريصا على مكافأة وتكريم هؤلاء الأبطال.
يتابع عن كثب شؤون الجالية الأردنية في الدوحة، حيث أسهم عبر وجوده في قطر في جمع شمل أبناء الجالية على قاسم مشترك أساسه حب الوطن والانتماء لقيادته الهاشمية، ويحرص على إحياء المناسبات الوطنية الخاصة بالأردن وشقيقتها قطر، وله عدة مساهمات بارزة مع أبناء الجالية. دولياً سجل مواقف ومبادرات مهمة تدعو لرفع الظلم عن أبناء قطاع غزة وإزالة الاعتداءات على المقدسات في الأراضي الفلسطينية المحتلة، كما دأب على تأمين الدعم اللازم لتمويل المشاريع الإنمائية للأمم المتحدة، وخاصة في مجال مكافحة الفقر والجوع وسوء التغذية. هذا هو الحمود، الفارس الأردني المفعم بالانتماء، والذي تخرج من مدرسة الهاشميين التي تأبى أن تخرج إلا الرجال، وتأبى أن تخرج إلا الكبار قولا وفعلا، ويحلم بلمعان سبلات القمح الذهبي مجددا في مدينته إربد التي تحن لذلك اليوم الذي كان يشيع فرحته.